عسلامة مرحبا بكم على مانيسونلاين.com. معكم محمد علي سويسي. اليوم اللونسمون تاع الايباد 2 في تونس. اليوم حدث بالنسبه للي فان نتاع ابل، لي فان نتاع التابلت نتاع ابل واللي تتلانسا لاول مره اوفيسيلمون في تونس بعد باركور طويل في مصطفى بي بالنسبه للفيرسيون الاولى، وبعد زاد قعدنا نستناو برشا. كنا تابعنا من قبل على مانيسونلاين.com وتابعتوا حتى لي تيست الاولانيين تاع الايباد 2 وقت قلنا راهي باش تتلانسا. كانت هذه حكايه عندها 8 اشهر، لكن الله يهدي اللي كان السبب هذاك اللي نجمو نقولوا. معنا سيف مشى المانجر تاع لاي ستور وين تلقاو اليوم الايباد 2 في تونس لاول مره. سيف عسلامة مرحبا بك. انا مانيس مرحبا بك محمد. الايباد 2 اليوم في تونس. قبل ما نحكيو على الايباد 2 نحكيو على التفاصيل بالنسبه للكوميرسياليزاسيون تاع الايباد 2. اعطينا فكره علاش الايباد 2 وخرت. كنا نعرفوا تبعنا من الاول حتى وقت جا البروتوتيب اللي ماشي للسيرت، هو جاء عند مانيسونلاين.com قبل ما يمشي للسيرت. لكن الحكايه هذه عندها 8 اشهر. علاش اليوم الكوميرسياليزاسيون وقتها العباد بدات تحكي على ايباد 2؟ هو اللي صار ديجا لي زيفينمون اللي صاروا في تونس في جانفي خلاو انه لي كونستركتور ما عادش عندهم فيزيبيليتي كبيره ياسر على الاحداث. احنا كنا باش نصيروا في ماي، عملوا une réunion ابل وقرروا انه c'était pas le moment vu que البلاد وقتها ماهيش مازالت ماهيش يعني ماهيش الاجواء ماهيش مؤهله باش تجي انت تعمل ان ايفينمون وتنسي الايباد. وكيف ما قلت انت زاد لقينا شويه صعوبات في الهومولوغاسيون، دونك زاد خذت هي وقتها وتوا الحمد لله سهل ربي وهذا قصدنا ربي. التابلت اليوم الايباد 2 في تونس قبل كل شيء وين تتباع؟ تابلت تباع في اي ستور في جيان، تباع في اي ستور في مون بليزير. ان شاء الله دون بو طون نحلو شي سفيكس، دونك يورا انا ستور في سفيكس في كارفور ماركت في قلب سفيكس. وكان سهل ربي زاد نحلو شي فلاك، دونك بروشينمون معناها سفيكس ولا لكن على حسب ما علمي انه فما خدمه على ريزو اخر ابار ريزو تاع لاي ستور. اسكو صحيح ولا الخبر هذا؟ اسكو الايباد 2 باش نلقاو في بقايا اخرى؟ الايباد 2 سي ان برودوي دو ماس، ما ينجمش يقعد كان عند اي ستور. سكي في كو ابل ديسيدي باش تخلي زاد دوتر شين d'autres canaux de distribution اللي هما سكوب انفورماتيك وكارفور. لي بري نتاع الايباد 2 البري هو دورني ليفينمون كبير هو السوق، انه لي نيغوسياسيون تعملوا مع ابل ما نخفيش عليك بوندون با مال دو طون، وحاولنا يعني باقصى جهد من ناحيتنا احنا وابل حاولت زاد من ناحيتها هي بانها تقدم الايباد في سوق يتماشى مع السوق التونسي. فخلطنا طيحنا تحت الدينار، خاطر هو وقت اول ما بدا مليون ونص وبعد مليون 100 ومليون 200 بون هذاك سيتي سيركي باراليل. توا طيحنا تحت الدينار وطيحنا تحت السوق نتاع الابل ستور فرونسي. بالنسبه يعني تونس معناها نحكيو على الموديل 16 جيجا وي مهما كان الموديل بازيك، مهما كان الموديل احنا لا ريفيرونس الموديل 16 جيجا هذاك لونتري جام اللي هو يتباع في اوروبا 489 يورو، يعني 980 دينار. احنا باش نبيعو 930 دينار. وفوق من هذاك الاكسكلوزيفيتي اي ستور، لانه اليوم باش تشري ماكينه وحدها انت تعرف الايباد انه سي با كون ماشين، سي ان موند. وباش تحل الباب هذايا نتاع العالم اللي فيه 650 الف ابليكاسيون يلزمك ان كونت ايتونز. احنا باش نعملوا الاكتيفاسيون بلاش وباش نعطيو من كارت ايتونز بون فالور دو 40 دينار بلاش، باش كل انسان ياخذ الايباد يخليه على سون ايماج، ما ياخذش ايباد ويقعد واحد مع ميل وانترنت وفيس تايم ولا شو اسمها هي الكاميرا فول اتش دي. الايباد سي 650 000 ابليكاسيون. الايباد لي بيلوت يستعملوا فيه في العالم اليوم، الطب يستعملوا فيه، لي زارشيتكت معناها il y a une application pour chaque métier, il y a une application pour chaque profil. Il y a des milliers de jeux pour les gamins, il y a des applications pour les moins jeunes, les plus jeunes, les vieux. الايباد ما عندوش عمر، بنتي عمرها عام و8 شهور تلعب انجري بيردز على الايباد، تحل الايباد وحدها يعني مش واضح معاك. سليم مون كوليغ وابوه 78 سنه يحلها معناها. الايباد سي ما عندهاش عمر، ان تورنون معناها في التكنولوجي. اسكو فماشي من لي زوبيراتور اليوم في تونس دخل معكم اون كونتاكت باش يحكي معكم على اون بوسيبيليتي انهم يبيعوا الايباد 2 افيك لي فورفي نتاعهم وسو كونترا من عندهم هما؟
pour l'instant ما فهمش. نحكيو على لي سافي، اسكو كل شيء حاضر عندكم باش تامنوا الحاجه هذه بالنسبه كل شيء حاضر خاطر احنا ديجا نعملوا في لي سافي نتاع الايفون. دونك تعرفنا بالكدا في السوق une grosse partie يعني من les iPhones مكسرين يتصلحوا فيها les stores déjà في Montpellier. Donc on a je crois l'expertise موجودة. Sinon ما نخفيكش les produits هذوما l'iPad ou l'iPhone ce ne sont plus des produits là où il y a beaucoup de SAV. في تونس على خاطر les iPhones يدخلوا من مارشي باراليل والناس معناها يلزمها ترجع على فرنسا على خاطر تلقاها شي من فرنسا ولا من كندا ولا من امريكا دونك نو با كارونتي ولا يجيو لا ستور. بار كونتر في اوروبا يعني كي تكسر لك ايفون ترجع وتاخذ واحد اخر. سكي في كو لايباد سا سرا اكزاكتومون لا ميم شوز بالنسبه لنا احنا في تونس بالطبيعه. دونك يا بروبليم دوريجين يتكسر يرجع ياخذ واحد اخر ولا يتشري هذاك ويعطيك واحد اخر. بالنسبه لليوم الايباد 2 في تونس باش تكون بالالوان نتاعها زوز لكن الابيض نعرفوا الايباد خرج بالدو كولور موجودين باش نتناو على كل شيء. لي زاكسيسوار الاسوار من كل الالوان موجودين. توت لي كاباسيتي موجودين. الايباد كفر موجود. الايباد كفر ان كوير موجود. الايباد كفر ان سيليكون موجود. لي زاكسيسوار تيرس بارتي بور ايباد موجودين. اي ستور كيف محلول موجود بعد 8 شهور احنا مسكرين. دونك مرحبا بكم وفوز انفيت افنير. نحب نزيد نركز على حاجه انه لو بلوز امبورطون سي معناها اكثر من الايباد سي لي 650000 ابليكاسيون سي لا او تو هذاك الشيء باش نسالك اللي نحب نسالك عليه سيف هو الديفلوبمون دو كونتوني على الاي او اس. ما نحبش نربط الايباد بالايفون لكن الحكايه هذه يعني سمعنا انه فما ان بروغرام بدا فيه اي ستور بديتو فيه. دونك احنا خدمنا مع ابل ان فيت. احنا خدمنا مع ابل جاو دي ترينور من ابل. عملنا ان سيمينار بور سيرتيفيي 3 او 4 يونيفرسيتي باش نحضروهم انهم يوليو يقريو الاي او اس باش يوليو يخرجوا عندنا دي ديفلوبور سيرتيفيي على الاي او اس. بدينا في الحكايه مي بون مالوريزمون ça n'a débouché nulle part. J'ai essayé من ابل عملنا لي ترينينغ. فما ناس جات الامتحان فما ناس ما جاتش الامتحان فما ناس نجحت في الامتحان وما عملتش ما نسيتش ان بروغرام نتاع باش تقري فيه الاي او اس. وانا مازلنا نحاولوا تويلي باربين حكيت مونتاليتي ماشي حكيت مازالوا فما كمان ورانا 20 30 سنه مايكروسوفت وويندوز سيرتيفيكاسيون من مايكروسوفت. العباد مازالت ماهيش ممنه بالكدا بالعالم هذا يوركو في اوروبا وفي امريكا. سي ان نوفو ستاندار يعني تطلع في المترو معناها تشوف كان الايباد والايفون. انت تحكي على مايكروسوفت وعلى ذكر الميكرو. وحاجه اخرى باللي حاب نزيدها انا الايباد والايفون والايبود تاتش ايزون ديموكراتيزي لي لوجيسيال كوتي 120 اورو و150 و300 و5 ملايين. اليوم اللوجيسيال بالايباد باورو واللوجيسيال بالايباد اليوم ما تبيعوش كان في فرنسا معناها تدخل على تونس تبيعوا ال5 ولا 6 مليارات بشر. فالافاق كبرت برشا. البوتنسيال انورم وان شاء الله الناس تفهم انه الدنيا تتبدل ان فيت. بالضبط كلامك صحيح. اما خليني ما دام انت حكيت على مايكروسوفت نرجع لك السؤال. اليوم الايباد 2 جي لتونس في وقت اللي ان كونكورون اللي تبع في الايباد 2 في العالم اجمع موجود في تونس باش يتوجد في تونس بعد غدوه في لي مارشي نتاعنا. نحكي على الجالكسي تاب تاع سامسونج. يعني لونسمون تاع الايباد 2 بالزهر جا قبل بنهار من اللونسمون تاع الجالكسي تاب. كيفاش باش تكون الحكايه ما بين لي دو برودوي هذوما في تونس؟ كيفاش باش تكون معناها ما فهمتش السؤال. كيفاش باش تكون الكونكورونس كيفاش ترى معناها الكونسوماتور شكون باش يربح؟ الكونسوماتور با ترونشي مش انا. الكونسوماتور با ترونشي ويقول لي الكونسوماتور ا ديجا ترونشي في الاوكسيدون معناها في اوروبا وفي امريكا الكونسوماتور ا ترونشي. نحكيو على plus de 90% de part de marché. نحكيو على مصنع عمل qui a créé ce standard. Il n'y avait pas d'iPad, il n'y avait pas d'iPhone jusqu'à ce que l'iPhone جاء والايباد جاء وبعديك جات ناس اخرين. فهمت؟ دونك بالدور اللي مازال تابل عندها كمان
اون لونغور دافونس كو سو في الديزاين ولا حتى في السيستم في حد ذاته كهو بعد شو نقول لك ولا هذاك اللي كتب له بالضبط. بارك الله فيك سيف. حليت انا البيرو تاعك جيناك في الحاله بالضبط. يعني ما نحكيش انا يعني شنو موجود هنا واوراق ووجهي وراني من غادي ووزع من غادي وعطي من غادي. نقولوا بون شانس للايباد 2 وان شاء الله نرجعوا لك في فرص اخرى. مازال باش نرجعوا لك باش نحكيو على شفما جديد. فما لاي ستور لازمنا نعاودوا نحكيو عليه على لي بريم تاع لي برودوي لي بريم تاع لي برودوي ابل لازمنا نحكيو عليهم. ما حكيناش على فما برشا على لي نوفوتي على الماك بوك جديد على حاجات جديده. دونك نعطيو فرص بقدره ربي نرجعوا لك وندقوا الباب ونمشيو نلقاو الجوج.